الوقت باش نقرا. حتى 6 الصباح ان شاء الله، حيت المدرسة اصلا كتبدا حتى 7 الصباح، اذا مازال عندي الوقت. كتعيط ليا هذيك الكسوله، عندي براسي ناعسه وكنهضر معاها، زعما راه ما كنتش كنقرا. الو، انا ناعسه. لا ما كنقراش، لا ما قريتش، نعس مع 9 ديال الليل. غير نعسي غير نعسي، غدا ويحل الله. صافي، مع السلامة. مريضة هادي، قالت واش بصح نعستي ولا؟ أنا كن préparer من هادي 5 سنين وأنا كن préparer ومازال كن préparer. أنت نائمة؟ طبعا لست نائمة. أحب شكارتي وأحب كتبي، أحبهم. ألو، هل لقيتيني ناعسة؟ لا، داك الدرس ديال التاريخ ما فهمت فيه حتى شي حاجة، صعيب صعيب صعيب. غدا نهضروا مع الاستاذة، تاجلنا امتحان وتبدلنا الدرس، هذاك الدرس ما مفهومش. غدا نقولوها لها، صافي؟ انا نقولها لها، انا عاونوا عليا هاد المرة غنقولها. مع السلامة. والله لا قلتها، الدرس مفهوم وباين، نتوما اللي ما كتقراوش، من اسهل الدروس. دري كندير l'appel. الو حبيبه، لا ماشي انا اللي درت، لا ماشي انا اللي درت، هذا واحد ال audio، هذا واحد ال audio ديال مروه، هي اللي صيفطات لي قالت لي الدرس مفهوم، انا قلت لها ما مفهومش، هي قالت لي مفهوم. صافي غدا نقولها لها. يلا بسلامه حبيبه، مع السلامة. والله الا قلت الاستاذة الدرس مفهوم جدا جدا جدا، وانا اللي غنوقف على هذا الامتحان حتى يدار، غنديرو هذا الامتحان، غنديرو هذا الامتحان. عرفتو كامل، حفظتو 60 مرة، ودابا كنعاود فيه 70 مرة، وعاود كنتي وهي اللي ما حافظينش وكسولين. انا ما درتش امتحان، غندير امتحان. الحرب العالمية الثانية، الحرب العالمية الثانية بدات في 6 وبدات في 25 وكانت كلها شيئا معناها الحرب العالمية الثانية، ثم في كل أنحاء العالم الحرب العالمية الثانية. ناري كتتنسى لي الفصيلة، كتتنسى لي فصيلة، كنقول لها فصيلة. يا ربي يجي الصباح، يا ربي يجي الصباح، يا ربي يجي الصباح. أمي لقد طلعت الشمس وزقزقت العصافير وفاقت سندس التي لم تنم. قالت لي الكامل وانا كنحفظ أمي. ماما شحال الساعة؟ 7 الصباح. ماما بغيت نمشي دابا المدرسة عافاك. الأستاذ اليوم غادينا فرض، ماشي فرض، فريد، باش توجدنا الامتحان الكبير، هو الامتحان الموحد، هو العيد عندي انا، كنفرح فيه بزاف، باش كنفرق فيه كاع الطاقة اللي عندي اللي انا مخبيها لداخل. ماما بغيت نمشي دابا، بغيت نمشي دابا للمدرسة باش نمشي نشوف القسم اللي غندوز فيه امتحان كيفاش داير، نحل الشراجم، ولا بانت لي شي حاجة نديرها في غدا ما نديرها. مشيو. شكرا امي.